معلومة بقى في السريع، انتوا عارفين ايه هو اصل تسمية ملوخية؟ زمان ايام المصريين القدماء كان نبات الملوخية مزروع على ضفاف النيل، وكان المصريين خايفين منه جدا وفاكرينه ان هو نبات سام، فسموها خية يعني نبات سام. فلما الهكسوس جم مصر واحتلوها وعرفوا بالموضوع ده فقرروا ان هم يذلوا المصريين، فقالوا لهم ملوخية يعني كلوا الخية، كلوا النبات السام ده. فبدأوا يجبروهم إن هم ياكلوها بالعافية، والمصريين كانوا خايفين جدا بس كانوا مضطرين ياكلوها. ما هو كده ميتين وكده ميتين، فالمهم كلوها وما حصل لهمش حاجة وحبوها جدا وحبوا طعمها جدا، وفضلت على الاسم ده لحد ما جه المعز لدين الله الفاطمي في مصر. وكان برضو فترة كده معدته وجعاه قوي، فالدكتور قال له أو الطبيب قال له كل ملوخية. فلما كلها ظبطت له معدته جدا وخف، وقرر ان هو يخليها اكله ملوكي فسماها ملوكيه. تمام. قولوا لنا في التعليقات لو انتوا فعلا كنتوا عارفين الاصل بتاع المصريين والهكسوس، ولا عارفين بتاع المايز. انا عن نفسي كنت اعرف بتاع اللي هي كانت اسمها ملوكيه، لكن ما كنتش اعرف الاولانيه دي. تمام. فقولوا لنا بقى كنتوا تعرفوا ولا ما تعرفوش، وقولوا لنا رايكم اصلا في الموضوع، وحابين نتكلم عن ايه تاني او نعرف اصل ايه تاني. واشوفكم بقى في الفيديو اللي جاي. مع السلامة.